السلام عليكم شباب. الاغلبية ديال المغاربة تلقاو هذا الخبر المفجع هذا اللي هو My Funded Future باناو المغاربه، يعني المغاربة ما بقاوش قادرين يشريو حسابات معاهم. هذا الخبر vraiment اللي خايب ديال بصح. الاغلبية ديال الناس كانوا باغيين يبقاو خدامين معاها او لو يخدموا معاها. المهم كنت انا منهم و déjà خديت معاها حساب. المهم ما علينا، انا جبت لكم البديل اللي زوين و vraiment خدام ديال بصح والناس كيديروا منه payout. المهم اللي هو Alpha Future. المهم كتبقى هي احسن وحده حاليا من بعد My Funded Future. انا ما نقول لكمش زعما كاين شي حاجة احسن منها من غير الفا. انا الفا كتبان لي ثاني وحده احسن من My Funded Future. المهم غادي نهودوا دابا، غادي نشرح لكم شنو كاين هنايا. اول حاجة عندنا ثلاثة ديال les plans: zero، premium، advanced، ياك؟ كل واحد غادي نشرحه لكم بوحدو. المهم نبداو بال zero. ال zero بالنسبة لي هو احسن حاجة تقدروا تاخذوها. المهم هذه في بداية الفيديو، انا ما ندير لكمش ديك اللعبة ديال نخليكم حتى لاخر الفيديو عاد نقول لكم هو احسن حاجة غادي تقدروا تاخذوها. خذوها على حسابي، اقسم بالله لا خذوها على حسابي عن تجربه. المهم فيه نهار واحد ديال trading سميتو profit target. نزومي والدراري. OK، profit target 1500 دولار. المهم maximum contrat واحد، اقصى انخفاض 1000. شنو اخر عندك؟ عندك اعاده ضبط اللي هي rest 69. الخسارة اليومية 500 دولار. المهم خصكم تحضروا مع الخسارة اليومية اللي هي 500 دولار، وقانون الاتساق اللي هو ال consistency rule اللي كيحبسكم من انكم تربحوا واحد الربح اللي معين، وهذه ما تجيبوش target في نهار واحد ما كاينش. المهم من احسن حاجات اللي هنايا كاينين هو انك تقدر تفاليدي ال account في نهار واحد عادي، ما كاينش مشكل. هو عاطينك غير نهار واحد ديال trading وما كاينش consistency، يعني تقدر تفاليدي غير في ال news هذا في البلاصة طق انت فاليديتي. المهم نفس الشيء اللي هنايا غير عندك خصك تجيب 3000 اقصى ال contrat هي عندك ثلاثة contrat، حد الخسارة 2000، اعاده الضبط 109، الخسارة اليومية 1000، ال consistency ما كايناش. انا 6000 6 العقود، 3000 الخسارة ال max loss، 219 باش دير ال rest normal، كلشي زوين. هنايا عندك 2000 في الخسارة اليوميه، القانون الاتساق ما كاينش. المهم انا كنصحكم ديو ال zero، والله الا كنصحكم ديالو الصح ديو ال zero. المهم من احسن الحوايج هو ديو ال zero. ف donc راه الا بغيتو تجيو لل rule ديالو تشوفوهم راه تقدروا تشوفوهم عادي normal. واصلا ما فيهش بعدا فكرتوني فيه واحد الحاجة اللي زوينة وغادي تعجبكم، غادي تخلص غير ال prix مرة واحده، prix مرة واحده، ما كاينش activation فيه، ما فيهش صداع الراس. غتفاليدي في نهار واحد وتجمع 5 ايام ديال ال trading، تجمع فيها ال target اللي عطينك ديالهم هما اللي عطينك، وتجيب 5 ايام كل نهار 200 دولار ديال trading. المهم تجيب 200 دولار كل نهار على مده 5 ايام، اللي هي غنحسبوا دابا هكا 200 في 5 اللي هي 1000. ايوا donc غادي دير ال payout ديالك موراها. donc هذا هو اللي زوين. عندك اسيدي ال premium plan. ال premium plan هو الثاني حاجة اللي نقدر ننصحكم بها. غير هو نصيحه، الا ما كانش عندك راس المال هو هذاك، غير خذ ال zero وهني راسك. علاش غتاخذ ال zero؟ ما كتوليش تخلص ال activation فيك. صافي، كنتي باغي تربح ربح بزاف، انت طماع، دخل على ال premium. ال zero راه غضرب ضربات ديالك وتخرج بحالك صافي بلا ما كتصدع راسك. OK، مشى الويفي. وكما قلنا ال zero غادي تضرب الضربات ديالك وتخرج بحالاتك. premium لا، باغي تضرب ضربات هما هذوك وتقدر payouts كبارين. الا كنتي طامع في payouts كبارين دخل على ال premium. المهم انا نشرح لكم ال premium بكل سهوله. عندك 50 K داير ب 79، donc هذا standard. واحد الحاجة اللي غتقول لكم هنايا، كاينين جوج ديال les plans هنايا في ال premium. المهم باش ما تقولبوش غادي تجيكم هذه سهلة الا فهمتوها من عندي. عندك no activation fee و standard. انا نشرح لكم كل وحده. standard الا كنتي عارف راسك تقدر تخسر test من النهار الاول ولا المرة الاولى، ولا عارف راسك المهم غادي تجيك ال over trading وتقدر المهم تجيبها في راسك، اش غادي دير؟ خذ غير plan standard حتى تفاليدي. الا سقط لك فاليديتي خلص داك الساعات اللي فيه ديالك اللي هو 149. المهم هاني ديك الساعات راه تخلصوا، غادي دير موراها payout وتجيك عاديه. حاجة اخرى عندك ال consistency rule باش ديروها في بالكم، عندكم 50%، يعني تقدر تفاليدي هذا ال account في يومين، يعني تقدر تجيب 1500 في 1500 وتفاليدي. هذا اللي زوين عاوتاني هنايا. غير هو انا بعدا ما كنحملش هذا ال consistency بالروج ولا ما كنحملهاش. داكشي علاش كنصح بال zero، ترتاحوا فيه والنت راه رخيص، ما غاديش تصدعوا راسكم بزاف. زيد عليها هنايا 100 K داير 159، 150 داير 239. OK، الحد الادنى لايام التداول يوميا، نفس الشيء 6 K، 8 العقود هنا، 4 العقود اللي هي contrat، 3000 اقصى انخفاض. ما كاينش drawdown اليومي، ما كاينش زعما تراجع اليومي، يعني هنا راه ال max تقدر تخسرها في نهار واحد يمشي ال account. المهم عندك اعاده ضبط 139، القانون الاتساق 50% كيبقى هنايا نفس الشيء. هنا اعاده ضبط 239، 4500 اللي هو اقصى انخفاض. هنا عندك 12 العقد اللي هو حجم اللي دخل به في trading اللي تريدي به 9000. donc احسن حاجة الناس ما تبقاوش تنقزوا ل 150 K، نصيحة لوجه الله ما تبقاوش تنقزوا ل 150 K. ما يبقاش يبان لكم راه ال account كبير زعما راه احسن حاجه. غير خذ لك غير 50 K بارك عليك، ما تبقاش تنقز ل 150 K. صافي ديروها في بالكم، ما تبقاوش تنقزوا. تقدر تاخذ ثلاثة ديال 50 K احسن لك من 150 K. غتقولوا لي علاش ثلاثة ديال 50 K احسن من 150 K؟ عندك 2000، ركز معايا، عندك في كل compte 2000، واش فهمتوا؟ ماشي هي عندك 4500 في مرة واحده، يعني بحال عندك هنايا تقريبا جوج الكونطات ديال 50 K وصافي، يعني ما عندكش drawdown اللي كبير. donc هذا هو علاش انا كنصح ب 50 K ودير لهم copy trading راه تخدم مرتاح. المهم هذه هضرنا على انك الا عارف راسك كتعورها خذ هذا، عارف راسك كتمشي مزيان خذ هذا. Directement هذا activé، كتبان لكم ال activation fee كيطمعوكم، ولكن هذا راه activé directement، كدير activé 159. المهم الا درتو الكود راه غادي ينقص لكم. غير هو المهم باش تشوفوا غير ال prix شحال هو. عندك نفس الشيء 3000 يوميا، اربعة العقود 2000. المهم كيبقى نفس الشيء، غير هو هذا activé صافي، نفس الشرح اللي كاين ليها هو اللي هنايا، غير هذا activé، هذا هو علاش غالي. المهم تجي ال advanced. المهم هذا ما كنصحش به الدراري، بلا ما نشرحه لكم ما كنصحش به، والله ما ننصحكم به، غتضيعوا غير فلوسكم الا جيتو ديتو هذا. المهم ال advanced لا انصح به. المهم ما تضيعوش فلوسكم الدراري، الله يرحم الوالدين، نصيحة لوجه الله ما تضيعوش فلوسكم هنايا صافي. هذا هو اللي بغيت نقول لكم، نصيحة لوجه الله ما تضيعوش فلوسكم هنايا. عندك جوج ديال الحوايج هنا، كنت باغي ضرب payout ات اللي صحاحين وكبارين هنايا، payout ات normal. المهم على قد الحال هنايا صافي. هذا هو، بداو بهذا، هذا بداية زوينه. المهم انا كننصح به. ثاني حاجة غتجي لهنايا. اجي sign. المهم غتجي لهنايا غتسجل. المهم انا نسجلها. المهم بعد ما تسجلنا غادي نجيو لهنايا start new challenge. غتجي لهنايا غادي تعزل ال plan اللي بغيتي. المهم هذا راه قلت لكم ما كنصحش به، صافي، باش دائما لا تلقاكم بالكم. ال premium عندك، ال premium عندك فيه ثلاثة ديال les plans هنايا. غتجي لهنا zero plan. المهم انا اللي كنت قلت لكم هو على ال zero plan. غادي تعزل Tradovate، غادي تبرك هنايا. المهم ها ال rule ديالك، خصك تجيب 1500 في profit target، okay، 1500، وعندك سميتها، عندك الخسارة الكلية اللي هي 1000. المهم حنا نرجعوا لهنايا باش نوليو نراجعوا واحد اللعيبه. الخسارة الكلية اللي هي 1000 والخسارة اليومية اللي هي 500. خصكم تحضروا من هذه اللعبة ديال 500، حيت الا تقص لكم داك ال 500 في نهار واحد راه تجيبوها براسكم. المهم انا كنصحكم حضاو معاه. الا كنتي باغي تريسكي وتفاليدي في نهار واحد راك ناضي، تقدر ديرها. غير هو شنو غادي دير؟ دير في بالك واحد الحاجه، ريسكي ب 450 باش تقلك غير 50 وحتى لا غد ليه وتولي تدخل trade واحدة اخرى. هذا هو، ريسكي ب 450 تقلك 50 باش ما يتحرقش ال account. المهم باش تقلك 50 لا غد ليه ولي عاوتاني تريدي وجيب target ديالك normal. صدقات لك ديك 450 اللي درتي stop loss وتارجيتي 1000 ولا 1500 راك ناضي. غير خصك تكون sniper. المهم كنت قادر راك ناضي، هذا هو اللي غنقول لك. المهم الحاجة الثانية اللي غادي نقول لك، عندك هنايا ها هو ال plan اللي عزلنا، zero plan Tradovate. غتجي لهنايا غادي دير ال coupon code، غادي دير له apply. المهم غادي تجي لهنايا غادي تلاحظ انه نقص لنا 19.75 ديال 19.75 اللي هي 25%، يعني نقصنا ناقص 25%. اذا الحساب ولا ب 59.25. غتجي لهنايا غادي تاكتيفي هادو كاملين. غتقول لي شنو هما هادو؟ غادي نقول لك انهم سميتو des rules اللي vraiment غادي تقبل عليهم. غتعرف راسك بانه الا ما فاليديتيش الحساب في شهر واحد، شهر اللي عندك مده ديال شهر، يعني من دابا فاش ديتيه ليها ما كتبين لك 6 شهر 7 2026، الا ما فاليديتيش في الاخر ديال الشهر مثلا قبل ما تجي هذه المدة هذه راه غتولي عاوتاني تخلص من جديد، يعني تخلص prime جديد بحال غتخلص كل شهر. المهم داكشي اللي قلت لكم ساهله، تفاليدي في يومين بارك عليك، ما تصدعش راسك معاه. غتجي لهنايا غادي تخلص، غتجي ال payment، هنايا غادي تخلص ب la banque، ساهله، راكم عارفين كيفاش غادي تخلصوا ب la banque. حنا نرجعوا عاوتاني هنايا الكود، غادي نهود لهنايا ناكتيفي هادو، غادي نرجع هنا غادي نبرك، لا شي حاجة ما قديناه، Tradovate. غادي لهنايا غادي تعزل ال coin، يعني تخلص بالكريبتو. هنايا تخلص بالكريبتو الا بغيتي. Okay، ها هو كيتشارجا هنا، تخلص بال crypto. donc كتعزل USDT، TRC ولا ERC ولا عزل اي network. المهم ما تغلطش في ال network باش حتى تصيفط فيه الفلوس. وغادي تسكاني هنايا من Binance ولا من اي wallet كملوا. هنايا غتجي لهنايا، بعدا غنجي لل premium باش نزيد نشرح لكم، حيت عارف بزاف ديال الدراري ما غاديش يعرفوا كيفاش يخدموا في ال premium. عندك واحد الحاجة اللي vraiment مزيانه هنايا واضحه، ها انت باش تعدل ما بين standard و no activation fee. ها الطريقة كيفاش غتجي لهنايا غادي ديزاكتيفي هذه وتكتب الكود، ها هو ولا ب 59. هذا normal، هذا هو ال normal اللي كان قال ب 79، يعني ولا ب 59، راه نقصنا 19. جيتي بغيتي تاكتيفي ال fee، ها هي easy، كاين ب 159، ها هو بشحال غيولي؟ ب 119. كانت بالنسبة لك واضحة وقادر انك تدخل عليها، سير الله يسخر الامور وتدوز ال payment ديالك. المهم حتى لهنا تكون هذه هي نهاية الفيديو، وشكرا لكم حيت كملتوا الفيديو حتى الاخر وفهمتوا الشرح ديالي.